أمامنا هنالك الكثير والكثير من المؤشرات التي تقول بأن أسود الرافدين لسان حال الجماهير العراقية يقول 30 عام انقضت وانت اللي ناسينا، شيبنا، شوف الشعر لونش عمل بينا، وما زالت البطولة غائبة، وما زالت البطولة غائبة عن العراق وعن خزائن منتخب أسود الرافدين. لكن بكل تأكيد من خلال طبعا هذه البطولة المنتخب العراقي كان مرشح يعني قبل أن تبدأ هذه البطولة، لذلك أعتقد بأنه من خلال هذه المباراة ومن خلال هذا المساء أولا يبحث عن الوصول إلى الطريقة قد يكون غير مقصود، وبالتالي لذلك يعني في مثل هذه اللقطات في السابق أيام زمان ما كان في فار، وبالتالي مسألة النظرة هي نظرة أولى بالنسبة لحكم المباراة. لكن الآن ماذا سيقول السيد أحمد العلي حكم هذا؟ البطاقة الحمراء تظهر على مصطفى محمد يتلقى البطاقة الحمراء، وبالتالي اللاعب الذي سيغيب عن مباراة الدور نصف النهائي قرار لا يرضي كاتانيتش. خطأ يحتسب لصالح المنتخب العراقي. هذا محمد قاسم كرة ترسل للأمام رأسية عدت، لكن الكرة تبعد تعود مرة أخرى، ما زالت الفرصة لكن الكرة فيها خطأ. تنتظر وتمني النفس بانتصار على العراق حتى وإن كان إن لم يؤخر اليمن، لكنه سيصل بالمنتخب اليمني إلى الانتصار الأول التاريخي. هذا عبد الواسع المطري هو الهدف الأول الذي يلعب من أجله هو تحقيق الانتصار الأول في بطولات كأس الخليج، وبعد ذلك الوصول للهدف الغائب. لكن لدينا كرة وتسديدة، الكرة إلى خارج أرضية الملعب، هذه بعيدة يا مين اللي كان خلف الكرة؟ على ما يبدو لي علاء أنهاوي البديل، علاء أنهاوي. هذه ثاني دورة خليج يشارك فيها علاء، بعدين كان متواجدا طبعا في هذه المسافة البعيدة للغاية. علي فايز يسدد كرة، لكن الكرة سهلة عند حارس المرمى في وسط الملعب لمنتخب اليمن، تعود مجددا للخلف عند مدير عبد ربه. التسديدة من المسافة البعيدة، لكن الكرة إلى خارج أرضية الملعب بشكل ممتاز. مدير يرسل الكرة في الجهة اليسرى عند اللاعب أحمد عبد الحكيم. الكرة وصلت سهلة عند حارس المرمى الذي لم يجد صعوبة في أن يسيطر عليها، وطبعا ما كان هنالك متابعة، ربما كانت متأخرة نوعا ما من اللاعب عمر الداحي. أحمد صادق يتقدم يسدد كرة، لكن تصطدم في حائط الصد، ومعها تأتي صافرة نهاية أحداث شوط المباراة الأول من هذا اللقاء. سيداتي أنساتي سادتي أحبتي الكرام مشاهدينا عبر قنوات الكاس الرياضية أينما كنتم، نجدد الترحيب بحضراتكم في وسط الملعب لصالح المنتخب اليمني. انطلاقة وتمرير كرة في الجهة اليمين من ملعب المباراة. محاولة الآن كرة من عمر الداحي، يرسل كرة عرضية، والكرة بعد ذلك إلى خارج أرضية الملعب، هي إلى ركلة ركنية ونقلة للأمام، لكن التمريرة خاطئة عادت مرة أخرى لصالح المنتخب العراقي. أقصى الجهة اليسرى، محاولة عراقية، تقدم وفرصة وتسديدة، لكن الكرة تعود صفاها بعيدة من صفاها هذه، والكرة إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى. التسديدة التي شاهدناها من صفاها هذه كانت بعيدة كل البعد، وبالتالي الكرة تحولت إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى. نذكر مشاهدينا الكرام بأن من خلال الجولة الأولى والثانية المنتخب العراقي حقق انتصارين، وبالتالي عنده للتاريخ بالنسبة لليمن في بطولات الخليج. كرة في الجهة اليسرى ترسل عرضية، لكن
تعود مرة أخرى. سقوط ومطالبة بخطأ، لكن الحكم برك بيقول ما فيها شيء. ترسل للأمام، تبعد من جانب المنتخب اليمني. ما زالت فرصة قائمة، تسديدة، الله! عبد الواسع المطري أخيرا وبعد 2010 مرت السنوات وتوالت البطولات واليمن تبحث عن الهدف. عبد الواسع المطري يسجل هدفا لمنتخب اليمن السعيد في هذه اللحظات. كم انتظروه، كم انتظروه، كم مرة من وقت، كم مرت من بطولات، كم مرت من دقائق يا يمن. الله يا عبد الواسع، الله يا عبد الواسع الذي يطلق كرة بهذه الطريقة تصطدم في أحد دفاع المنتخب العراقي. عبد الواسع يسجل لليمن، عبد الواسع يسجل لليمن في هذا التوقيت. هذه الإعادة اللي احتسب من خلالها خطأ، هذه الإعادة التي احتسب من خلالها. هل يلغى هذا الهدف؟ يا الله! أو لاعب رقم 19 محمد قاسم يترك أرضية محمد قاسم، نعم، يترك أرضية الملعب، واللاعب البديل الذي يشارك هو مهند علي ميمي رحمة الله عليه. هو المدرب الذي حقق معه المنتخب العراقي 3 بطولات على مستوى كأس الخليج وانطلاقا للمنتخب اليمني. تقدم، تمرير كرة في الطرف الأيسر، محاولة ما زالت مستمرة، تمريرة، الله! ضاعت على المنتخب اليمني. هذه هي الإعادة، اصطدمت في أحد لاعبي. خطأ ينفذ للعراق، راسية لكن الكرة إلى خارج أرضية الملعب، إلى ركلة مرمى طالت على أو الراسية كانت بعيدة من علي فايز. العراق بهذا التعادل طبعا سيصل إلى النقطة السابعة، لكن ليس بعد. مهند علي يسدد كرة بعيدة إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة. وراحت طبعا عدد من المنتخب العراقي أنهى دوري الدور الأول وعنده 7، لكن لدينا انطلاقة. مهند يسدد، لكن الكرة إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة. يبدو بأن المباراة تسير في طريقها للتعادل، وطريقها للتعادل السلبي، إلا إذا تسديدة قوية، لكن الكرة سهلة. كرة علاء مهاوي والكرة سهلة حارس المرمى محمد عياش. لكن شوف الخطوات يعني النقلة الجميلة. خطأ للعراق، ينفذ كرة لكن أبعدها حارس المرمى، أبعدها عياش يبعدها ويرفض. وفي هذه اللحظات مشاهدينا الكرام متابعي قنوات الكاس الرياضية اينما كنتم، صافرت نهاية احداث هذا اللقاء بالتعادل السلبي بين العراق